شاب مفرط في الصلوات وبدأ يصلي بانتظام ولكنه عاجز عن قضاء ما فاته من الصلوات، ما حكم ذلك؟ عليه التوبة ويكفي، التوبة إلى الله مما مضى يكفي، يستقيم ويتوب من الله مما سلف وليس عليه قضاء، بل عليه التوبة إلى الله والندم على ما مضى والاستقامة على الحق وله البشرى. قال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: التوبة تجب ما قبلها، والله يقول: أفلا يتوبون ويستغفرونه، ويقول سبحانه: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، فمن تاب تاب الله عليه. فإذا كان لا يصلي ثم تاب الله عليه وليس عليه